عز يا شيخنا فات ويا راي سديد، عز يا وقفات كل شكر مردودها في جناب الشيخ. لا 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 يا مرحبا، عد من باع وشرى في سوق رنياه وبشهوة ربه. لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. لا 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 يا لا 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 في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. ضيوفنا مرحبا والفن هلا، مجيكم عندنا قدر وغلا. يا مرحبا عد من باع وشرى في سوق رنياه وبشهوة ربه. لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. انتم لازم سلام. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة. مرحبا ومسهلا. مرحبا قدر وغلا. طيب زين. حيا الله ضيوفنا والفن هلا، مجيكم عندنا قدر وغلا. يا مرحبا عد من باع وشرى في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. عاشوا. يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا لا ضيوفنا والفن هلا، مجيكم عندنا قدر وغلا. يا مرحبا عد من باع وشرى في سوق رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة ربه. مرحبا ترحبا. رنياه وبشهوة ربه. يا لا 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 يا لا لا في سوق رنياه وبشهوة. عندنا قدر وغلا. يا مرحبا عد من باع وشرى في سوق رنياه وبشهوة ربه. في سوق رنياه وبشهوة ربه. حيا الله وبشهوة ربه. وبشهوة ربه. دام البقايا سبيع اللي على روس النوايف على روس الملا. طيب. دام البقاعد برق سرى يا سبيع يا اهل العلوم الطيبه. لا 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 يا لا لا يا سبيع يا اهل العلوم الطيبه. مرحبا ترحبا. يا لا لا يا سبيع يا اهل العلوم على عيون الملا. دام البقاعد برق سرى يا سبيع يا اهل العلوم الطيبه. يا لا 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 يا لا لا يا سبيع يا اهل. لو يوزع مع هلا الجود غطى جودها، روس شعر الجزيرة تغنوا به نشيد، لأنها مات المعالي كثير ورودها. يوم جال المجد واقفه وللموقف شهيد، من تقدم للقبيلة وجاك بذودها، جاك في مية من الوضح بالفعل الأكيد. بقصايد من الشعار العبيدي، وسمحوا لنا لو طولنا عليكم. الله يحييكم. قصيدة ترحيبية مع الشاعر ماضي بن محمد. لكم شرف، واجتماعا بكم ناموس، ومعرفتكم فخر، ومن بركات دولتنا الله يعزها اللي خلت شعب المملكة يتواصلون ويتزاورون وبينهم أمور ما هي بين شعوب الدول الأخرى، وهذه ثمرة ما ينعم بها إلا أبناء الشعب هذا في ظل حكومتنا الله يحفظهم ويعزهم. والليلة الله يحييكم عند أبو محمد وعند شايبنا وبسمانا جميع، ومرحبا عدة المطر. فيها أبيات والله أنكم تستاهلون معلقات، لكن اسمحوا لي على قلها. مرحبا من يوم قلتوا تم يرعى العزيمة، واستجبتوا له على داع المعزة والكرامة. مرحبا عدة رشاريش المطر في ليل ديمة، بارزه يكشف سواد الليل ويبدد ظلامه. أرحبوا ثم أرحبوا عدوا على قدر وحشيمة، عند رجل يحتفي بالضيف من زود اهتمامه. عليكم زود. أرحبوا ثم أرحبوا عدوا على قدر وحشيمة، عند رجل يحتفي بالضيف من زود اهتمامه. مرحبا يا أغلى الضيوف اللي لكم حشمة وقيمة، ودي أذكركم بساميكم وخاف من الملامة. خاف لنسى واحد منكم لو النية سليمة، والعرب تنقد على الرجال وتميز كلامه. مير أكرر مرحبا ثم مرحبا ما هي يتيمة، مرحبا ترحيبة السبعان لا يوم القيامة. مير أكرر مرحبا ثم مرحبا ما هي يتيمة، مرحبا ترحيبة السبعان لا يوم القيامة. معرفتكم راس مال وشوفكم فيد وغنيمة، يا أهل التاريخ والأمجاد ورجال الزعامة. الأكلبي والعامري وسليمة هلري الحكيمة، والقوم اللي بحد السيف حامين الجهامة. ولا نسيت عتيبها الهيلة أهل أمجاد مقيمة، أهل النخوات والجزعات ورجال الشهامة. وانتم وحنا وكل الشعب في وقت النعيمة، والله انه ما يتسذب فيه لباس العمامة. العدل والأمن والدولة مكافحة الجريمة، دولة تحكم بشرع الله ومنهجها نظامه. عزها الله في ذر اللي سطوته ترهب خصيمه، هيبته في كل دار وهو في قصر الإمامة. الله شاعر ومطرق عليكم زود. يقول يا الله يلي بذكره يستدل الكلام، يا الله يلي بذكره يستدل الكلام، ترفع نبانا وتجعل حظنا معتلي. ذكره ومن بعدها حمض الرجال العلام، تمعنوا في كلامي واسمعوا ما يلي. سلام يا سبيع يلي جارهم ما يضام، سلام يا سبيع يلي جارهم ما يضام، في وقت الإسلام ولا وقتنا الجاهلي. يا أهل الثلاث الشهيرة بين شرقنا وشام، يوم الجزيرة مجاعة والدمية تغلي. زعنا وجينا رضا دعوة عزاز المقام، ما عليكم زود. زعنا وجينا رضا دعوة عزاز المقام، روس المطاليق مقدم لابت الصندلي. ضيف الله أبرق نفيش وصاحبه ابو حزام، عز الله انهم ونعم وعزوة تجملي. انقادت المعرفة من بيننا قبل عام، وفي كل يوم تزيد ونارها تشعلي. ومزارق الطيب ما بين رجال الحشام، هو راس مال الحياة وكسبها الأولي. معنا حمود بن عايض قدمنا فلا ما، معنا حمود بن عايض قدمنا فلا ما، من لسان سمو البقوم وعدها المنهلي. وحنا التغالب سلايل محتمين الجهام، وعليكم زود. وحنا التغالب سلايل محتمين الجهام، اللي سعدها يذاع ونارها تسطلي. وكل القبائل ونعم ما لحقها ملام، كل خذ مقسمه في وقت ما يحدلي. واليوم في نعمه ولحمه وامان ونظام، الله يعز المليك العاهل الفيصلي. وصلاة ربي على المبعوث خير الانام، شفيعنا والله الوالي ما غيره ولي. اسم ربي خالق الاكوان، الهي عالم الاسرار لو الاسرار مخفيه، عليها اذكر رجاي وقدرتي. بسم الله الرحمن، عساه يعزنا ويصلح لنا نيه وذريه بعدها. ما جذبني للكلام مجرد الالحان، وانا لي مده ما اريد له هذه ولا ذي سوى دعوة شيوخ مجدهم لعدة والشيخان، رموز في قبايلهم وفي كل السعودية. سوى دعوة شيوخ مجدهم لعدة والشيخان، رموز في قبايلهم وفي كل السعودية. دعانا ابرق نفيش ابو محمد بكر بن الضيفان، صحيب وسيف بن عمه صحيب وذو همية، عرفناهم وسبع انعام، وهذا فضل ابو ريان كبير طيب راسه يجذب الروس الكباريه. سلام الله على حاضر سبيع وغايب السبعان، من الضلعان للوديان لنجد الحداريه. سلام يدفع كبر الغلا ومعطر بريحان، وعود ازرق وكمبودي ونفحه هيله برية. يا هالمجد تريد ثابت وشامخ كما الضلعان، معزز هالكرم والطيب وفعولنا بطوليه. سبيع اهل الثلاث اللي توارثها من الجدان، تباشر بالضيوف وفي نهار الحرب حربيه. وانا عد الحقيقة شاعر وواعي ولي لسان، وثم موقفي لا جيت ببيوتنا حماسية. وانا من عزوه يوم الملاقه تلطم العدوان، عيالك ليب تغرب هالامجادنا. ما عليكم زود. وانا من عزوه يوم الملاقه تلطم العدوان، عيالك ليب تغرب هالامجادنا حقيقية. ونعم بالقبائل كلها والمسلمين اخوان، تحت ظل المليك اللي تربع فوق كرسيه. عسى الله يحفظ الدولة وقايدها وابو سلمان، زعيم عايش شعبه بعز وكل حرية. وصلاة الله على محمد عدد ما يصدح الاذان، وعدد ما يلمه التاريخ ميلادي وهجريه. في هديتين رمزية من الوالد مقدمه للشاعر خالد بن محمد بن شافي. علي الطلاق ما يجي، علي الطلاق ما يجي، ما تردونها، تستاهلون. تستاهلون الطيب، مصرحه تستاهلها، تستاهل الطيب، وانت راعيها. ما عليكم زود، وخير ما يهدى البل والسلاح. ما عليكم زود، والله فعلت ما كله، جعلكم تسلمون. ولا عليكم زود. مرحبا مرحبا، والله ما ترد. تستاهلون تستاهلون الطيب، ولا عليكم زود. نور الحرارة وردها في النصور، وحتى لسود الفوارس قطع ظهورها، وطيور راحت كلها في دبور، ارسل عليها طيور تنتفي شعورها، حر مجانية من روس الجبال الوعور، الى كسر له عظام تصعب جبورها، فتح جميع الموانئ كلها في البحور، نفس دهنها ونفس زود حرورها، فتح جميع الموانئ كلها في البحور، نفس دهنها ونفس زود حرورها، ومر على الذيب ياكل كل شاطر خدور، خلى جزر الشحم تبرك على زورها، يا ليد الطير يبطي في شمانه يدور، يحمى حدود البلاد ويصل حمورها، علمت به الجن ورخت روسها في القبور، واما العفاريت هجت وخرت بورها. الله يمسيكم بالخير، والله ان كل رجال منكم يستحق له هديه، شيوخ وشعراء والحواتن غانمه، اكرمتونا تفضلتوا علينا بجيتكم، ومرحبا ترحيب المطر. ولكن هناك جندي مجهول يقف خلف كل انجاز لقبيله الصنادله، الاعلامي المتميز فهد بن نقر، مثل نفسه خير تمثيل، ومثلنا حنا يا بني عمه، ومثل سبيع الغلبة كلها في الاعلام وفي نقل الشيء الطيب ونقل المناسبات الطيبة. اخر ما نقل قضية الرشايده اللي تكلوا على زامل ووقف فيها وانهاها سبيع الغلبة خلال 48 ساعة، وكلكم اطلعتوا وشاهدتوا التواصل الاجتماعي، وشخص مميز ويجب علي اني اكرمه، ولا هو اخوي وابن عمي وانا وياه حالنا واحد. هناك هديه عبارة عن طقم بشت وعوده وطيب، وابو سعد يستاهل. وحنا وانت الواحد المتعال، تعاوننا على ابداع القصايد يوم نبدعها، وتهدينا الصراط المستقيم ويستقيم الحال، يا خالق سبع باسطها وخالق سبع رافعها. اليك المشتكى يا كاف، لا الارزاق ولا جال، ولا غيرك بيعطيها ولا غيرك بيمنعها، صراع الحق والباطل على طول الزمن لا زال، ومن عمر على الدنيا يبى يبطي صرعها. وطبع الحق دايم ينتصر لو كان وقته طال، ويشرق مثل شمس مشرقة من صوب مطلعها، ودايم يزهق الباطل ولازم يزهق البطال. هذه آية من القرآن نقراها ونسمعها. قضينا سنين ثم شهور ثم أيام ثم ليال، وعايشنا سنين ما توقعنا وقايعها. بعد ما كبرت الآمال فجأة خابت الآمال، وصار الابن قاتل لأمه اللي كان يرضعها. بعد ما كانت وكان السهر والغربال، وكانت تمسح دموعه من عيونه بأصابعها. ما ندري سحر في انترنت ولا سحر في الجوال، ولكن الدواعش ضايعة وابليس ضيعها. قبل 20 عام يقول جدي واسمعوا وش قال، يقول ايران ما تومن ولا تترك طبايعها، ولو يحاول الحوثي ما يلقى حيلة يحتال، لو ان ايران تفزع له وتفزع روسيا معها. ضربناهم بكف من حديد ويلطم العيال، وسنعنا علوما ما حد يقدر يسنعها، ونبقى بخير رغم انف الحسود الماكر الدجال يطمن وضعنا واخصامنا بين تضعضعها. وتبقى المملكة بين الدول تضرب بها الأمثال، نموذج في تميزها وقمة في تواضعها. هنا بيت الله ومسجد رسول الله وراس المال، وكم دولة تراجعنا وحنا ما نراجعها. وسلمان المليك أغلى بطل وسلالة الأبطال، يحكم بالشريعة ما يجنب عن شرايعها. عسى أعمار الجنود اللي ورا حد الطوال طوال، وضباط تخوض الحرب وتزهب مدافعها. على حد الجنوب جبال ورجال تقول جبال، تهب الريح من كل الجهات ولا تزعزعها. ندافع عن وطننا والحصاه اغلى من الرجال، ومن ياخذ حصاه نكلفه يرجع يرجعها. نهز الارض طول وعرض لو ما هزها زلزال، وفيه حدود نرسمها وفيه حدود نقلعها. وخلدنا مواقفنا لمن يقف على الاطلال، وبه ربع تهددنا وضيعنا روابعها. وسلامتكم. ما ادري عن الناس وش اللي شطنها، اظن ما به خلاف ولا تغيير، لكن ربي على الدنيا فتنها. لرهيت في واحد وسمت بالخير، جنب عن السالفة واخلف لحنها. طبيعة جات في كل المناعير وما صار في شامها، جاء في منها ما معي حيله ولا عندي تباصير، وام القرن ما يولفها قرنها. وصحنا ونحنا ونشفنا الحناجير، صحت خلا ما درى العربان عنها. وقعدت ادير الروابع والتفاكير في عالم قام يخلفها زمنها. مر مسانيد ومرار محادير، غزا على هدها واخلف عنها. مالومها كلها ركبت سيرير، وكل معها غوج ويلعب رسنها. وقلد على عنتر وقلد على زير، يقول كانها وهو ما هو كان هذاك غير وحنا فعلنا غير. الله يعز الحكومة في وطنها، ما دام اخوان نورها غني طير وقلط على سفرة عند صحنها. السوق عامر وقرنا المساعير، والطيبه يجد الطيب ذمنها. من عز نفسه لقى حشمه وتقدير، ومن هان نفسه بعد بكره لعنها. يا وارد العد حاسب المصادير، لا تخلي الضاميه ترخي جرنها. خذ قراطيع والدنيا مدابير، واحفظ على شيمتك واتعب وصنها. وان شفتها تبغي تدوس المخاطير، عدل عليها وطالبها وهنها، حتى لا جيت في كل المحاضير تزهم رجال الشهامه وانت منها. عبرت وزريت من كثر التعابير، وما كل من صرف الحكمة ضمنها. بكيفكم عاد فيها يا شاعير، يعتانها من يبي يلحق سننها. البدو معها حنازيب وخواوير وبلي عرابه وكفانيه لبنها. وصلاة ربي عدد نوم مزابير على رسول الله ما تحتضنها. سلامتكم. في خايع توه مقدم الوسم سايل تندها تسيله، في كل ليل المطر يسقيه من نوه. قفرا خلا ما تشاهد برضه الزيله، ومعك اخويان لك تنوم اسمعهم الخوه شرواكم. معك اخويان لك تنوم اسمعهم الخوه، ما منهم اللي تجي من يمه العيلة. عيال قوم لهم شيمات ومروه، وخويهم ما يجيها من الزمن ميله. من فوق وان التويوتا مصدر القوة، جيب يشق الحزوم اللي يحترك ويله. ابيض من طول خطه سنهم موه، مر مع القار ومرارا يباريله. فاليا وقفت بروض صافي جوه، ارموا حطب ناركم ودنوا معاميله. واللي يسوي العشاء محدن ومرسوه، ما هو بخبل يدور في العذر حيله. والبالحدرت النفود وجت من علوه، تسمع تزج في حالها في مشاويله. فليظلم الليل زاد القهوة يضوه، بعيدان سمرا وهجها يفهق الضيله. ودنت من النار ملحا عندها جروه، صوت المسولف تصنت يوم تحيله. فليرزمت والحوير زده ويبوه، قاموا عليها بسطر يلا تشيله. هذه طرات العمر حده بعد توه، ولا ترى حياتك ما معك حيله. يا سلام. صعيبة وناقلها ضعيف، صد عنها مثل صد عنها صدة الكوفة عم تكسر. ان جاء غلط ولا شيء اسمحوا لنا. يالله من اول اسبوع ما فصل، يالله ابواب الاسبوع ما فصل نوه. يرعد ويبرق، يمطر ويرعد يالله من اول اسبوعنا، يالله ابواب الاسبوع ما فصل نوه. يمطر ويرعد ويشعل عين براقه، سيله يحول مع الوادي من علوه، يغطي السد ويحول مع شنابه. سيل نشوفه وسيل من جبل توه، يسي غروس ضمان يبسط اعناقه، ويسي مدهيل والحلاحة ملوه. قامت تخطب على الموتر وسواقه. سنها هنوف سنها هنوف طم، ويسي مدهيل والحلاحة ملوه. قامت تخطب على الموتر وسواقه. سنها تنشد على الموتر وش هو، سنها تنشد على الموتر وش هو. أنا تعرف الموتر وش؟ لا. والله ما ادري الثاني، لكن سنة تشبه انوف طموح عن ولد بوه، هل هيبونه وهي تبغي افراده. طفح نظرها شيخ صافي جو شو الحضيض، طفح نظرها شيخ صافي جوه، وهو بلا جاه ضيف شان تخلاقه، 24 ساعة عامله ضوه، في مجلس تدهله الاجناب وارفاقه، وشني مسبله وربي ما قوة، مو بيحسب جلال المال ودقاقه. وقبيلته لا قوة ما فيهم من نوه، فيهم شجاعة ودين وناس صداقه، مفوضينه وقالوا ما تبي يسوي لا شار، ما فيهم اللي يقطع الساقه، باقي بعد عندهم تقدير ومروه، ما هم لا شافوا الفرصة وطنية. وقبلها ابيات سمحتوا لي، والله ما يقال عقب الشعار شيء، ما مثل جلاب التمر على اهل الحسن، لكن الشعار طول الاعمار. يقول ما فيه شيء في طموح الادمي يبقى محال، اللي يعتنز بالله تعالى دنيته يهونها، لا يقطع احبال العلاقة والرجاء والاتصال، يبقى مع الله ويتبجح في الحياة وشونها. يعز نفسه دامه يمثل طليقين الافعال، لا يصير مثل اللي على الشاشة تجن جنونها. اما اشتهر في شيء يبقى في حياتك راس مال، ولا ترى سمعتك امانه حاضر مامونها. يا اهل المناهج والسلوم اللي على روسه الطوال، خذتكم الدنيا بغرتها وضحك سنونها. دار الفنا والبهرجه والتفرقه وام الزوال، تسويك لو قدام عينك فرعت بزيونها. والله ما دامت للرسول وصحبه من الآل بيته وتباعه وقصرها شمت فرعونها. لكن من ميز مساره واتقى شر الجدال، بيوصل القمه ما دام انه عرف مضمونها. اللي يبروس النشامه ويتهقوى في الجبال، ويبني من الامجاد والعالم تلد عيونها. يعلم ويدرك ويتمعن بيت ما هو من خيال، حقيقة مثل النهار وكلمتي توحونها. السمعة اللي في المواقف تكحل عيون الرجال، النعم يلمع من وراها والخسائر دونها. بحر المرايج ما يغوصونها، السمعة اللي في المواقف تكحل عيون الرجال، النعم يلمع من وراها والخسائر دونها. بحر المراجل ما يغوصونها مولد الريال، والله ما ينطح موج هلا شيخها دندونها. واللي طفاحه لا مشى طفاح زاهية الجلال، يرجع نعامل اصبحت جمرة على غليونها. يعني طلبات، وفي طلبات المنطقة، وفي يقول تنبع أشواق المحبة من ضمايرنا بصدق ونية، الحكومتنا الرشيدة والوطن الغالي، أنتم وابانا وحنا أولادكم بحضانكم مرعية، في در الله ثم دراكم يا حماة التالي، يا حماة الدار وأهل الدار بحكم الله الشرعية، وانصفك جل على خرطلطم العيالي، والثنى لله وللي زاح عنها الجاهلية، الملك عبد العزيز مجندل الأبطالي، ساق عكفان الشوارب ساقها بالسيف والجنبية، وضرب عيدان العرين اللي انجس ببالي، وساقها يم الرياض ويم الحجاز وسلموا جبرية، والتحم شمل الجزيرة والله العدالي، لين صفاها وقررها وراحت دولها سعودية، واصبحت بين الدول يضربها الامثالي، وانتقل لرحمة المولى وهو باعماله المرضية، جعل عمره في جنان الخلد له من زالي، وانجب يسود لها فعول وهيبتها قوية، بدين رب العالمين وطيبهم فعالي، طيبهم مشهور والتاريخ يشهد صفحة اللحية، ثروة للأولين ومنصب للتالي، وحامي حمانا فهد وخل أركانها محمية، نفتخر بحكم أبو فيصل ولبسها الحرير الغالي، ينتخي من دونها لا جات فيك ولا ذية، ما لبس ثوب العوافي من دونها لهذا المحتالي، فهد مفرس الحديد الصلب في اللي ناوي اللهنية، وللعقود المبهمة بالسياسة حلالي، وولي العهد حاميها وبانيها وخلى مجادها مبنية، وعزها فوق المعدل ماضية الأفعالي، ماضية الأفعال أبو متعب غيث الشعب حمل هية، لنكر بحبل الشدايد واصرخ المحالي، راعي الحسنى يجازيه بجزاه وينتقم للسية، سم ساعة للمعادي قطع قتالي، ونعم يا السعود لم مملوكنا المسمية، للوطن درع حصين وللصعاب رجالي، أنتم وملوك الجزيرة عزنا بحقوقنا معنية، وبأمركم نمشي ونرخص كل شيء غالي. بدت الله يحييكم عند الأبرق نفيس وعند الصنادل عامة، مرحبا ومسهلا. وأهل العوالة نعتبر داعيهم واحد، وأن هالمركز الأملح نبأنا زيارة، ونبأنا هذا الوجيه أنها تم منا. ومرحبا بالجميع غدا بكرة. ما فيها الا تم. الله يغفرنا على ما يسمع، احنا والله ما لنا حق بالنسبة احنا انتم يا سبعان، والله ما لنا حق نتكلم ولا، والسلمي والعتيبي موجودون. مطلق مطلق يا لكن قدمونا بالكلام وحنا نخدمهم هم وغيرهم. انت عزمت جعل ربي يسر عليك ويمتع بجك وسبق كلام. اسمع اسمع على وجه السفر، اسمع، ما نبغى والله المحنيه لا لك ولا لغيرك، لكن والله انه قل فرصة. سبق كلام ودنا نطيعكم وانتم تجملون معنا ومع غيرنا. يسبقون يكلبوهم يا منطقة الاجل كلبوهم عند داعيهم واحد اهل العواله، وان يطويل العمر لنا فيكم حق ولكم واجب. ما انا موعدين احد، جعل ربي يمتع بجالكم. محلاتكم مرات ما هم جاينا والله، الربع ذا في الطرقه وذا في الطرقه وحنا مثلهم ولا هم جاينا، ومحلاتكم واحدة. الربع قاموا بالواجب جعلهم يسلمون، وانتم ان كان ان الله وانتم مراد لنا والغير. موعد بعدين يا الله الاعمار، والله ما في فرص، والله ما في فرص، والله ما في فرص. فيت ولا فيت؟ اي والله محلهم واحد. لكم واجب في كل بيت، والله لكم واجب في كل بيت، وإذا نجيه كل بها والله اننا نفرح لشفناه، واننا نكبر ارتباطنا ونجي لهم. لكن محلكم واحد، اهل الامن واهل العيانه واهل الرنيه، وابرك ساعة يوم نتواجهنا في المحل المبروك. الله يحييك، الله يرفع قدرك. الله يحييك.